عسلامة، مرحبا بكم. Donc باش نكملوا مع بعض ان شاء الله في ال media query، باش ندخلوا شوية ال pratique، باش نعملوا responsivité لل phone، okay، وباش نعملوا responsivité لل medium screen نتاعنا، okay. باش تشوفوا كيفاش عملنا التنسيقات هذوما. donc خبزنا اليومي div وشوية background و align center وشوية font size وكذا وكل شيء. donc باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش بالضبط باش نتحكموا في ال responsivité نتاعنا. خليكم معنا بعد l'intro. donc نمشيو لل code HTML نتاعنا، هاكم تشوفوا. donc كيف كيف ما بدلنا شيء. Donc 1 2 3 4 وفي وسط classe parent، okay، باهي، واضح. توا عندنا حاجه، اول مصطلح باش نقراو عليه اللي هو first، ال mobile first، okay. mobile first، ديما نخدمو mobile first ومن بعد نطلعو نخدمو les screens الاخرين، okay. باهي، ديما ال mobile first هو اول حاجه. باهي، كي باش تخدم mobile first وباش تبدا تركح في ال responsivité نتاعك، لازمك تزيد la meta viewport، okay. تعمل هكا، تقول له meta deux points VP viewport، هكا طلع. Donc tab ولا entrée تجيك وحده تجينيري VS Code. باهي، انا نعمل contrôle S، donc ما تبدل شيء. باهي، باش نمشي نشوف الشاشة نتاع ال screen نتاع التليفون نتاعي، okay. باهي، ال screen نتاع التليفون نتاعي، donc نعمل هكا هكا، ننزل على هذه toggle device toolbar، voilà، جينا screen نتاع التليفون. Donc هاكم تشوفوا iPhone X، iPad، iPad Pro، برشا حاجات. Donc خلينا في ال iPhone X مريقل. Donc ونسقوا التنسيقات نتاعنا حسب كل شيء. باهي، خلينا تو في ال iPhone X. باهي، شنو توا عندنا comme CSS؟ عندنا هذوكم padding، background color، color، font size، text align، font weight، width 100% باش تاخذ ال div تاخذ الكل، okay. وعندنا ال parent تعطيني display flex و flex wrap wrap، okay. باهي، مريقل. والاخرين خلينا ال mobile وال small وال medium وال large screen. باهي، احنا توا شنو مشكلتنا هنا في ال phone؟ مريقلين، امورنا واضحه. توا ركحنا على ال phone، مريقل ال phone. باهي، شنو ناقص؟ ناقص هكا ال margin هكا اللي تحت وهذاك l'espacement. Donc نجي لهنا parent div ونقول له margin bottom، okay، margin bottom 5 pixels par exemple. باهي، margin bottom 5 pixels، نعمل هكا، voilà، 5 pixels، مريقلين. توا في ال phone مريقلين. باهي، كان نعمل هكا، نحي هذه هايكا بقات حتى هكاك، ونمشي هكا لل medium screen. Medium screen اش قلنا؟ قلنا ما بين 768 و 991. Donc احنا وين تو؟ احنا تو في سبعة، في 800. باهي، normalement هنا تجي deux éléments هنا، okay، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، يجيو بجنب بعض. Donc نجي لهنا ال medium screen هذيا متاعنا اللي عاطينها نحنا ال range، okay، 768 حتى 991، نعطيوها نقولوا parent div اللي هي، donc خلي لي ال width، هو يعطيني ال width نحبو 50%. باهي، donc نعمل هكا، نمشي نعمل refresh، voilà، جي ال width 50%. ما جاو لاصقين بعضهم هاكم تشوفوا. Donc نحب نخلي حاجة لهنا espace هكا، نجي نقول له la fonction calc اللي نعرفوها، okay، calc، ونقول له donc 50%، donc moins 10 pixels، okay، moins 10 pixels. خلينا نقدو 50% moins 10 pixels، خلينا نشوفو شنو باش يعمل، باش يخلي بيناتهم حاجه، voilà، moins 10 pixels. باهي، خلينا نعملو enregistrer، 50% moins 10 pixels ال width، okay. باهي، نعملو enregistrer، جات moins 10 pixels من هنا، okay. باهي، ما فما حتى مشكل. نجي لك ال parent هذاك باش نوسطهم وباش يوليو بيناتهم وكل شيء، كل شيء حاجة بيناتهم espacement. نجي نقولو justify content كالعاده. شنو justify content؟ Space evenly. Evenly معناها تقسم لي l'espace على العباد الكل، okay، باش الكل تاخذ كيف كيف. Donc نعمل refresh، هاكم تشوفوا ك 10 pixels قسمها منا ومنا. ومنا donc وعطيته انا من تحت margin bottom 5 pixels، donc مريقل، الامور واضحه. OK، راكم تشوفوا في الدنيا كيفاش عامل. باهي، مريقلين. توا الى حد الان هذا ال small screen هذا، OK، small screen هذا مريقل. OK، باهي. توا donc هاكم تشوفوا، باش نشوفوا 991 باش ترجع كالعادة 991. هاكا رجعت كالعادة، رجعت كيما التليفون. OK، باهي. 991 شنو نحب؟ نحبهم أربعة بجنب بعضهم، نحبهم أربعة بجنب بعض. باهي، نمشي مريقل، نجي لل medium screen هذايا، ناخذ هذايا copier coller، بقاش نكتب. OK، نجي medium screen، نعمل هكا ونقول له لهنا donc اعطيني ال width، OK، 25%. donc نعمل contrôle S، نعاود نرجع، voilà، نعاود نرجع، voilà، جاتنا 25%. OK، راكم تشوفوا 25%. donc نعمل هكا تو يجيوني الوحدات الكل على جنب هكا. donc هاكم تشوفوا donc l'espacement. خليني نجي نحط la fonction هي بيدها، OK، moins 10 pixels، على خاطر هذيكم 10 pixels باش نقسمهم باش يجي كل عنصر ما بيناته espace. OK، باهي، عطيتهم moins 10 pixels، خلينا نشوفوا شنو صار. OK، باهي، هاوكا شنو صار. donc moins 10 pixels جاو الكلهم تحت بعضهم. OK، باهي، نعمل inspect element. انا نحبهم donc 50%، هذه بقات 50%. donc نجي هنا نقولو 25%. OK، باهي، نعمل هكا، voilà، 25% moins 10 pixels، خذا moins 10 pixels وعمل space evenly في ال parent. OK، متفاهمين. donc لهنا عندنا ال medium screen، لهنا small screen، ولهنا التليفون متاعنا، امورنا واضحه. donc هاكم تشوفوا، donc باش تحبوا تثبتوا اكثر، donc هو الميديا هذه، خدمنا على الميديا هذه وخدمنا pardon، voilà، خدمنا على الميديا هذه وخدمنا على ال media small screen وركحنا امورنا هنا. ما فهمتش شكون عمل margin هذيك لا. OK، وركحنا وكل شيء، ما شفتوا كيفاش. donc اللي البرا يبقى البرا على روح، على كل شيء هذاك يخدم. والميديا تحكمت في الميديا في ال width نتاعي، juste عطيتها ال width نتاعي باش العناصر خذيت بلاصتها ب façon صحيحه. OK، donc عندكم كان تحبوا تزيدوا تفهموا تمشيو Bootstrap. OK، Bootstrap مش GitHub، Bootstrap عادي. OK، Bootstrap نمشيو، voilà، Bootstrap، شوفوا get started، CSS layout، voilà، layout grid، system grid، voilà. تجي لهنا تلقى ال Bootstrap كيفاش يقسم ال système نتاعو وكل شيء. donc هاو عطينا برشا des exemples. donc هذا نجمو نجيو لهنا، donc هاو كان نعملو inspect element، voilà، جينا هنا هاوكا عاطي classe col، OK، col 1، col، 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 وجاي لهنا. donc هذه par exemple، voilà، هذه classe row فيها col و col و col. OK، مريقلين. به، donc هذايا اللي باش تفهموا به اكثر، هذايا ال grid، system grid نتاع Bootstrap. OK، باش تفهموا كيفاش الدنيا تتقسم اكثر. ان شاء الله في فيديوهات اخرين باش نزيدو نفهموا بال pratique اكثر في des applications اخرين اكثر، وان شاء الله خليكم معنا à la prochaine.